علاش؟ يا ودي تعرف l'agression دايرة حاله. اللي يحكموه يعطوه téléphone sac à dos واش حكموه يعطوه. ان شاء الله بربي خويا، ان شاء الله تسلك على خير. D'accord. كيف ما نخافش؟ هما قاعد يجري ورايا ما نخافش. والله اسمع هربت. تاع الصح. ما جاي ما تهربش. ما نهربش ان شاء الله بربي. خوف يجري الشيوخ. قلنا صحة رمضانكم. صحة رمضانكم كاع. الو cette agression غير agression. كنا قاعدين نداوسو معاهم يا اللي يحكموه يعطوه téléphone sacoche واش جا يعطوه تليفون. معليش معليش ساهل. لازم تهرب واش راح دير؟ ان شاء الله. علاش هربت؟ علاش هربت؟ علاش؟ خفت. علاش هربت؟ واش خفت؟ كنت تجري fort لا بالك. قلنا صحة رمضانكم. صحة رمضانكم. ها؟ بس نتنفس. الو. Oui. يا ودي راهي l'agression سكوت برك دايرة حاله. راهم يحكموا يعطوك. واش راه دير؟ لازم تهرب مهبول داير. ان شاء الله بربي. D'accord. ان شاء الله بربي. ديال l'agression دايرة حاله اخويا. واش راه لازم تهرب مهبول نتايا. ان شاء الله بربي. D'accord خويا صح. الحاجة راح منا. نعم. هاي l'agression دايرة حاله انت. ما هنا يخرجك 30 في 40. هاني نقول لك واش راح دير؟ علاش هربت؟ لا هربت، انا هربت. لا هربت. تبع برك. تبع برك. نقول لهم صحة رمضانكم. صحة رمضانكم.